هنا قال ايوب، قال له غتعطيني التليفون ديالك غنشوف شي ايات، بغيت نقرا شي ايات نسيت عليهم. حصريا في هذا الفيديو غادي تعرفوا علاش ايمن سيمباي مسح الفيديوهات ديالو كاملين فلاشين، وعلاش كان في سيدي سليمان، وشنو كان كيدير سيدي سليمان، والحوار اللي دار بينه وبين مول القهوه اللي سرباه، وشنو قال ليه اسرار خطيره. جا جلس معانا شي شويه هنا، طلبني القران، مريح مع الدراري. انا ما عرفتش واش هما تيقول لك راه بلي مشغول هو في المغرب ويوتيوبر كبير. سولناه قلنا له انت منين؟ قال انا من قنيطره وداخل سيدي سليمان عند شي عائله في حومه الجامع. جلس معانا قلنا له واش واكل؟ قال لك سيدي باقي ما كانت الساعه كانت الوقيته ديال 1:30، جبنا له تغدى جلس معانا. فهمتي الدراري تيسولوه اللي تيجي تيعرفوا، تيقول له واش حتى هو ايمن. هنا غيقول لكم هاد مول القهوه شنو كان كيدير بالحركات ديالو وشنو كان كيقول. ماشي نورمال، هو دري ماشي نورمال، تيهضر وعنده واحد الطريقه في الهضره، تيهضر بالدين تيتلاعب في الهضره ديال الدين. فهمتي داكشي ماشي عادي. بان لي بحال الدري بحال مقيوس ولا تيشرب الدواء وما كانش شارب الدواء ديالو ولا ما عرفت. سولناه قلنا له فين غتقدر تمشي؟ قال لك عنده شي عائله هنايا، وهضر بواحد المناطق هنا اللي تيكونوا فيهم معروف بداك الشيء ديال الجن، ديك الروينه. قال لك كنزرة، قال لك بغى يمشي لكنزرة هو، وتيهضر بالمحكمه بزاف. ما فهمتش انا المحكمه كنزرة محكمه. كلا شرب قهوه، هزوه الدراري بموطور داوه حتى للبلاصه فين غادي هو، حطوه تمايا. من بعد حتى لديك الوقيته ديال العشيه عاد سمعنا باللي راه الدريه تيقلبوا عليه والديه، وخديت من عنده انا شي جنوامر. نمره وحده ما جاوبنيش فيها مولاها، وحده جاوبني شي واحد ولكن ماشي النمره غلطه ديالو. في الاول سولته انا على والديه، قال لي راه موفيين. فهمت؟ قال لي راه الوالد ديالي والوالده متوفيين لي. انا ما تيقتوش، قلتها له، قلت له انت عاد تكذب. ودار واحد اللقطه ماشي المهم بلا ما نبقاو نهضروا في داكشي الحياتيات. ليسونسيال هو الدري راه فهمتي البارح كان مزيان، وفهمتي باين عليه ما ماشي مكرفاس ولا زعما فهمتي. لا هو بالطريقه باش دخل عندي انا باش يهضر معايا، الطريقه باش يهضر معايا راه الدري فهمتي الدري جديد في المدينه، ماشي شي ولد المدينه ولا. الدراري كلشي ضحك معاه، كلشي جلس معاه، تصوروا معاه من بعد، تصوروا معاه الدراري كاملين وجلسوا معاه. وشحال هما جالسين شي 2 سوايع تقريبا هو جالس عندي هنا. الدراري تهلاو فيه، كلشي تيسولو تيقول له واش زعما نعاونوك نساعدوك. تيقول لهم هو ما كانش باغي المساعده، هو كان باغي عا يجلس صافي. خص الدري باغي عا يجلس ويهضر. فهمتي؟ حيت انا في الاول قلت له واش تشرب قهوه؟ قال لي راه ما عندي حتى درهم. قلت له انا ما تقلبش على الفلوس، غير فهمتي اللي بغيتي نعطيوه ليك. من خلال الهضره ديال مول القهوه تنفسروا بان ايمن سيمباي غيكون ممسوس او لا دار شي حاجه ديال الشرك كما غادي تسمعوا. الالحاد فهمتي، تيهضر مثلا تيقول شي، تيشوف في السما وتيقول ها سمع فلان. فهمتي؟ تيهضر مع السما، تيهضر شويه بعد مرات تيقول لك الارض تتبغي الدم. فهمتي؟ تيقول شي كلمات ماشي هما هذوك، ماشي نورمال. وكاين شي حوايج قالهم وفهمتي وما حتى الدراري فهمتي عرفوه باللي راه ماشي نورمال ويقدر يتعالج. الدري يتعالج. الدراري اللي كانوا معاه في القهوه كانوا جالسين معاه سولوه على لاشين وعلى الفيديوهات اللي كانوا فيها وشكون اللي مسحهم. عاود لينا على داكشي، قال لنا باللي راه هو من بعد مني وقع له المشكل في داكشي ديال اليوتيوب. قال لك هضروا معاه، ما عرفناش شكون اللي قالوا لي مسحهم، ما عرفناش شكون اللي قال له مسح داكشي. مسح هو كاع هذوك لي فيديو كاملين، لي فيديو اللي كانوا عنده، ولا تيدير هذاك الشيء ديال الدين. فهمتي؟ ولا المحتوى ديالو بدلو، ما بقاش داك المحتوى ديال قال واقيلا كان تيقلب على الجنون. هادشي اللي قال لك انا هو كان تيبحث في هادشي ديال الجن. من بعد صافي ما بقاش واقيلا كيدير داك المحتوى وشد المحتوى ولا تيهضر في الدين. والدراري قالوا له هذيك الشين واش ما حبستيه؟ قال لهم مسحت كلشي. فهمتي؟ ما عنده لا تليفون، ما عنده لا فلوس، لابس حويجات نقيين. هادشي اللي كاين وباينه فيه باقي جديد. فهمتي؟ باقي محسن جديد، باقي هو هذاك ماشي شي واحد اللي كان متغيب شي مده. فهمتي؟ وانا اول واحد هضرت معاه. فهمت؟ انا اللي ديت وجبت معاه في الهضره بزاف. هضرت قال لي انا عندي مشكل مع والديا. هادي شحال انا عندي المشكل، انا تفارقت مع والديا دي شحال. وقال لي انا تنعيش في الرباط وفي قنيطره وفي سيدي سليمان.
فهمت. قال لك عنده شي وحدين هنايا، شي صحابو ولا ما نعرف بحال هكا، القرآن فهمت، تيهضر معك بالقرآن، ولكن في القرآن تيدخل شويه ديال الشعر، تيتلاعب شي شويه، تيحرف القرآن بعض المرات. واخر الاخبار الخوت تقول بان الدريري راه عند والديه والله يشافيه، والواحد يحاول دائما يبعد على ديك الطريق، راه ما كتخرجش الخوت، يعني طريق السحر والشعوذه واستحضار الجن.